خليني أسألك سؤال، بس خليك صادق مع نفسك. عمرك شفت حاجة ونفسك فيها وقلت تلقائي مش قادر أشتري؟ الجملة دي بتبان عادية، لكن الحقيقة إنها من أخطر الجمل اللي ممكن تقولها لنفسك. في كتاب الأب الغني والأب الفقير، الجملة دي كانت الفاصل بين عقلين وحياتين مختلفتين تماماً. روبرت كيوساكي كدر بين أبين: أب متعلم، شهادة عالية، وظيفة محترمة، وأب تاني ما كانش غني، بس كان غني في طريقة تفكيره. الأب الفقير لما يشوف حاجة غالية كان يقول مش قادر أشتري. الجملة بتقفل الحوار وتقفل التفكير وتقفل أي احتمال. لكن الأب الغني كان يمنع الجملة دي من البيت، مش بسبب الفلوس، لكن بسبب العقل. أما الأب الغني كان يقول لما تقول مش قادر أشتري، أنت كده أعلنت الاستسلام. لكن لما تسأل إزاي أقدر أشتري، السؤال ده مش وعد ولا أمل ولا حماس. السؤال ده تشغيل للعقل. ليه السؤال أقوى من الشكوى؟ الشكوى مريحة عشان بتخلصك من المسؤولية، لكن السؤال متعب عشان بيحملك مسؤولية التفكير. لما تسأل، عقلك بيبدأ يدور حتى لو ملقاش إجابة دلوقتي. والفرق هنا مش فلوس، الفرق عادة عقلية. خليك معايا، الجزء الجاي هو اللي هيحول الكلام ده لحاجة تعملها كل يوم. خلينا نحول الفكرة لعادة يومية بسيطة اسمها عادة السؤال بدل الشكوى. كل مرة تحس إنك هتشتكي من موضوع فلوس، اقف ثانية واسأل سؤال واحد: مش قادر أشتري، إزاي أقدر أشتري؟ مفيش فلوس، إيه أول خطوة؟ المرتب قليل، أزوده إزاي؟ مش مطلوب إجابة كاملة، سؤال واحد كفاية. مثال تطبيقي يومي. خلينا ناخد مثال بسيط. شخص عايز لابتوب جديد. العادة القديمة: شاف السعر، قال مش قادر أشتري، وخلص الموضوع. العادة الجديدة: شاف السعر وسأل إزاي أقدر أشتريه؟ الإجابة مش لازم تكون فلوس دلوقتي، ممكن أتعلم مهارة، أشتغل فريلانسر، أبيع حاجة، أقلل مصروف. السؤال ما جابش اللابتوب فوراً، بس جاب تفكير جديد. ليه العادة دي خطيرة؟ الخطورة مش في السؤال، الخطورة إنك لو عملته كل يوم تفكيرك هيتغير. مش هتبقى بتسأل بس عن الفلوس، هتسأل عن وقتك وقراراتك. الأب الغني ما كانش بيعلم ابنه يبقى غني، كان بيعلمه إزاي يفكر وهو مش غني. ويمكن أهم عادة مالية مش فلوس ولا استثمار، أهم عادة هي السؤال في وقت الشكوى. اختياراتك. وهنا بتبدأ تبقى شخص مختلف. الخلاصة: الأب الغني ما كانش بيعلم ابنه يبقى غني، كان بيعلمه إزاي يفكر وهو مش غني. ويمكن أهم عادة مالية مش فلوس ولا استثمار، أهم عادة هي السؤال في وقت الشكوى. اختياراتك. وهنا بتبدأ تبقى شخص مختلف. النهاية: جرب من النهاردة بدل ما تشتكي اسأل. ولو حابب نكمل عادات تانية من الأب الغني، الفيديو الجاي عادة مالية تغير علاقتك بالفلوس. ولا تنسى الاشتراك.